أنا حقيقة يعني أحب أن أوجه النصيحة لجميع المسلمين في باكستان وغيرها. هو أهم شيء على المسلم أن يتبع الكتاب والسنة، فاتباع الكتاب والسنة هو سبب النجاة. فينبغي للمسلم أن يجتهد في تعلم كتاب الله وفي تعلم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يتعبد الله عز وجل على علم وبصيرة، وأن يحذر من البدع والخرافات، كما قال السلف: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. وعلينا جميعا أن نحقق كلمة التوحيد وأن نوحد الكلمة، فنحن في حاجة إلى كلمة التوحيد وإلى توحيد الكلمة، ونحن في حاجة إلى الاجتماع والائتلاف والمحافظة على وحدة الصف ونبذ الفرقة، وفي حاجة إلى نشر منهج الوسطية والاعتدال بعيدا عن المناهج المتطرفة. وكل هذا موجود في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبصرنا جميعا بالكتاب والسنة وبما كان عليه سلف الأمة من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين لهم بإحسان.